كم مرة ابتسمت أمام الناس وفي داخلك شيء ينكسر كل يوم؟ كم مرة قلت أنا بخير وأنت في الحقيقة تتمنى فقط أن ترتاح؟ اسمعني جيدا، لعل هذا التعب الذي تعيشه الآن هو آخر ما يسبق فرجا سينسيك كل ما مضى. تشعر أن الحمل أصبح أكبر منك وتجلس وحدك في لحظة صمت ثقيل، كأن العالم كله يمشي وأنت واقف في مكانك، لا تدري إلى أين تذهب ولا ماذا تفعل. تسأل نفسك بصوت داخلي لا يسمعه أحد: يا رب، إلى متى هذا التعب؟ لماذا كل شيء يضيق أكثر؟ لماذا كل باب تطرقه يغلق في وجهك؟ تبدأ تظن أن النهاية اقتربت، وأن ما تعيشه ليس اختبارا عاديا بل طريق بلا مخرج. لكن اسمعني جيدا، لا تحكم على قصتك من منتصفها، لأن أحيانا أشد اللحظات ظلما ليست علامة سقوط، بل علامة أن شيئا جديدا يولد في الخفاء لكنك لا تراه بعد. الله سبحانه وتعالى لا يترك عبده في ضيق عبثا، ولا يغلق عليه الأبواب إلا ليعيد ترتيب قلبه قبل أن يغير واقعه. قال الله تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ليس معنى الآية أن الحياة تصبح سهلة، بل أن قلبك يمكن أن يهدأ حتى لو كانت الحياة صعبة. وهنا الفرق بين إنسان ينتظر زوال المشكلة ليهدأ، وإنسان وجد الله في قلبه فهدأ رغم المشكلة. في لحظات الضغط الحقيقي لا يطلب منك أن تفهم كل شيء، بل أن لا تفقد اتصالك بالله. أحيانا تشعر أن الدعاء لا يغير شيئا، لكن الحقيقة أن الله لا يضيع دعاء خرج من قلب منكسر ولو تأخر أثره. تأمل حياتك، كم مرة ظننت أن شيئا سيئا سيكسر حياتك، ثم اكتشفت بعد وقت أنه أنقذك من شيء أكبر. وهنا تبدأ الحكمة التي لا ترى في وقتها. تذكر أن الله يقول: فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، كأن الفرج يسير بجانب الضيق، لكن العين لا تراه. وفي أشد المواقف التي مر بها المؤمن لم يكن الفارق في القوة الظاهرة، بل في الثبات الداخلي. تأمل غزوة بدر، عدد قليل وإمكانات ضعيفة، لكن قلوبهم كانت معلقة بالله وحده. لم يعتمدوا على ما كانوا يملكون، بل على من يملك كل شيء. وفي لحظة واحدة تغير كل شيء، لأن التوكل كان صادقا. وفي حياتك أنت أيضا قد تبدو الأمور متوقفة، لكن في الحقيقة هناك ترتيب خفي يحدث الآن لا تراه. أحيانا الله لا يفتح لك الباب مباشرة، بل يغيرك أنت أولا حتى تستطيع استقبال ما سيأتيك. لذلك لا تستعجل الفرج، لأن ما تراه تأخيرا قد يكون إعدادا لشيء أعظم مما طلبت. وإذا شعرت يوما أنك وصلت للنهاية، فاسأل نفسك بهدوء: هل هذه نهاية الطريق أم بداية طريق جديد لم نره بعد؟ ثم اطمئن، لأن الذي يدبر أمرك لا ينسى ولا يغفل ولا يترك قلبا لجأ إليه بصدق. وإذا وصلت إلى هذه اللحظة من التعب وأحسست أن الكلام لامس شيئا في داخلك، فتذكر شيئا واحدا فقط: أن الله لا يضع عبده في ضيق ليهلكه، بل ليقربه، ليطهره، ليعلمه أن لا ملجأ ولا منجى منه إلا إليه. فلا تجعل ما تمر به الآن يطفئ يقينك، بل اجعله سببا لتعود إلى الله بقلب أصدق من قبل. قد تتأخر الإجابة،
لكنها لا تضيع، وقد يشتد الكرب، لكن الفرج لا يتأخر عن الوقت الذي كتبه الله. فإذا أغلقت كل الأبواب في وجهك فلا تنظر إليها، بل ارفع نظرك إلى من لا يغلق بابه أبدا، ثم امضي مطمئنا، لأن ما كتبه الله لك لن يضيعه أحد، ولن يمنعه أحد، ولن يسبقك إليه أحد.